والإكرام، القادة العسكريين، الرؤساء والمخاتير، رفقاء السلاح، أيها الحفل الكريم، أيها الوجوه الطيبة، أهلا وسهلا بكم في بيتكم في قرية بتلين، عند عائلتكم آل السبسبي وأهل عكار، بل أهلا وسهلا بكم في هذا البيت، في بيت لبنان. حللتم أهلا ووطئتم سهلا. بتلين هي بيت البنائين، هذا هو أصل الاسم على أصح الروايات، فإن كانت القرية أصلها يعود على أنه بيت البنائين فليس بناء البيوت وإنما بناء الوطن، وإنما بناء الوطن بكل هذه الكلمة من معنى، بناء بالأجساد، بالأقوال، بالأفعال، وصولا إلى الأرواح وزخم الدماء. ونحن الآن في هذا المقام في تأبين عرس لشهيد زف وقد زهقت روحه على حدود أطراف هذا البلد الكريم الذي يعز علينا جميعا. أيها الإخوة، نقولها إخوة ونحن إخوة في هذا البلد، بلد ارتضيناه أن نكون فيه شركاء، ونحن على هذا العهد باقون، طلاب دولة ولسنا طلاب دويلة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحمي هذه الوجوه، أن يحمي الشباب، أن يحمي أهل هذا البلد، أن يحمي البلاد والعباد أمام كل طائفة، أمام كل مجموعة أرادت بهذا البلد دمارا أو تخريبا أو غير ذلك. أهلا وسهلا بكم جميعا، أكرمتمونا بقدومكم، نعم أكرمتمونا بقدومكم وخففتم عنا مآسي الحالة التي نزلت بنا. أهلا وسهلا. قيل فيما مضى يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل. نحن لا نقولها قولا وإنما نفعلها فعالا. أهلا وسهلا بكم جميعا. حضرة سماحة الشيخ، أيها الأحبة، أحييكم تحية المحبة والأخوة. جئناكم من بلدة رأس بعلبك، رئيس البلدية والمختار والإخوان، لكي نشترك معكم في العزاء، عزاء ابننا الشهيد، سقط في جرود رأس بعلبك. نعده واحدا منا، أصبح أخا لنا لجميع أهل رأس بعلبك. نفتخر ونعتز به شهيدا للوطن، دفاعا عن الوطن ودفاعا عن هذه البلدة ودفاعا عن رأس بعلبك وعن كل لبنان. إنني أقدس الجيش اللبناني وأقدس كل نقطة دم تسقط من شهيد
في سبيل الوطن. يسقط الشهيد لنبقى نحن عائشين، لنعيش. نعم، الشهيد لا يسقط لنفسه، وإنما يسقط من أجلنا لنبقى نحن يدا واحدة وقلبا واحدا. يدنا ممدودة للجميع، لجميع أبناء الوطن، وقلبنا مفتوح للجميع. لا نميز بين طائفة وطائفة، بين دين ودين. كلنا واحد، كلنا يد واحدة وقلب واحد في سبيل الوطن، في سبيل لبنان. وكلنا على استعداد أن نضحي بحياتنا لندافع عن هذا الوطن الحبيب الذي نحبه ونريد له أن يكون وطنا لجميع أبنائه، وطن المحبة والحرية والكرامة وعزة النفس. لا نرضى مطلقا إلا أن نكون رافعين رؤوسنا بهذا الوطن وبهذا الجيش وبهؤلاء الشباب. كما قلت، نقدس الجيش اللبناني وكلنا وراء هذا الجيش. كلنا ندعو لهم أن يحفظهم ربنا وإلهنا، أن يبعد عنهم كل شر وكل مكروه، وأن يفتح أبواب الجنة لشهيدنا الغالي الذي ضحى بنفسه وبدمه فداء عن رفاقه، فداء عن بلدة رأس بعلبك، فداء عن بلدة بنين الذي قد قصدناها بعزة وبفخر. أتينا لكي نشارك أهلنا. منذ اليوم بنين وراس بعلبك أخوة، يد واحدة وقلب واحد مع الجيش. وشكرا. شكرا صاحب النيافة سيادة المطران على هذه الكلمة الجميلة. ونحن إذ نؤكد أننا لسنا مع الجيش فحسب، بل إن فلذات أكبادنا في الجيش، وقد نزفنا مرات ومرات. وهذه القرية أظن هذا الشهيد أظن أكثر من رقم 18 يعني. فالشهداء في هذه البلدة قوافل تمشي تترى دون توقف. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون الدم الذي أريد آخر دم للجيش اللبناني يريد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظ الجميع، وأن يحفظ لبنان أرضا وشعبا، وأن يحفظ كل بلاد العرب. بل نحن بنظرتنا للعالم أجمع نظرة سلام وحب ووئام، بل أملنا أن يعيش العالم كله بسلام، لأننا لن نخلق من أجل الاقتتال، بل خلقنا من أجل عبادة الرحمن بأمن وأمان وسلام. أجدد الترحيب بالجميع. أهلا وسهلا بكم جميعا.